السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أخواتي نشارك معكم هذا الطاكوس المنزلي من أروع الوصفات وألذهم. نتمنى من الله ينال إعجابكم. ها كانت أول مرة تزوروا فيها القناة، ما تنسوش تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة يوصلكم إن شاء الله جديد الفيديوهات اللي نحط. طاكوس صنع منزلي من ألذ الوصفات اللي نتمنى من الله تجربوها. ها انتم لداخل حتى كيف تيجي لذيذ بزاف. تبعوني تشوفوا الوصفه. ها عجبتكم الوصفه ما تنساوش تلايكيو الفيديو وتشتركوا في القناه وتبارطاجيو مع احبابكم وصحابكم باش يوصل ان شاء الله لاكبر عدد من المشاهدات. بسم الله. نبداو بالوصفه. تنحتاج لكميه وفيره من البطاطس تتبقى على حساب عدد افراد الاسره، مقطعه بهذا الشكل مربعات صغيره اللي نضيف لها الملح وشوي ديال الزعتر وندخلها للفرن. تتبغيو بطاطس فريت تقدروا تضيفوا الفريت وتستغناو على هذا الشكل ديال البطاطا. تنحاول نقص من المقلي وتنظيفها بهذه الطريقه. بتندير لها شويه الزيت، بتندير لها شويه الزعتر، شويه الملح، وندخلها الفرن بالكاغيط ديال الفرن ونخليها المده حتى تبان لي تحمرات من التحت ومن الفوق. ما تنضيفش ليها نهائيا الماء، ما تحتاجش الماء. البطاطس دغيا تطيب، يعني في اقل من 30 دقيقه تكون طايبه. ومن بعد نتلاقاو باش نقطعوا الدجاج والبصل ونبداو في الوصفه. دابا تنبداو في الوصفه ديال الدجاج. تنحتاج البصل. هنا عندي 3 البصالي اللي حجم متوسط، تنقطعهم شرائح بهذا الشكل. تنضيف لهم الزيت ونضيف لهم شويه الملح ونخليهم حتى تيبداو يتشحروا. تنمشي نقطع الدجاج طراف صغار حتى هويا على الشكل اللي بغيتو. الدجاج تيذوب حتى هويا. تنخلي ما مهمش واش طراف صغار ولا كبار، انا بحال بغينا تيجي على الشكل الشاورما. وكتعرفوا الشاورما من تيقطعوها رقيقه رفيعه مزيان. ها هو تشحر ليا البصل. تنمشي نقطع الدجاج ونضيفو للبصل ونضيف التوابل اللي معتمده عندي. اللي كانت عبارة على زنجبيل، إبزار، قزبر من تيكون متوفر، تيعجبني القزبر نضيفو، الكركم، وهنا عندي اي صوص موجوده. هنا عندي الشكل ديال الصوص اللي تيكونوا عندكم، صوص شوزا، اي صوص متوجده. تيكونوا 2-3 اشكال ديال الصوص متوفرين عندي. صوص بالساميك، اي صوص موجوده تقدروا تضيفوها. تيعطي لهاد الدجاج لذة كثر، تيجي مذاق روعه، شي حاجه اللي ما تشبعوش منها. دابا نخلطوا مره باش ما يتحرقش ليا الدجاج ونخليه حتى تيطيب على خاطر.
نجيو دابا الكريم اللي بينا نوجدو، لاصوص اللي بينا نوجدو اللي نرافقوا بها. عندكم المايونيز، عندكم الصوص اللي ديجا جاهزين تقدروا تخدموا بهم. تنفضل نوجد لي صوص في المنزل. احتاجيت ل4 ديال الفرماج، فرماج كيري، فرماج اي فرماج عندكم متوجد. احتاجيت لمعلقه ديال الهريسه رقيقه. احتاجيت هنايا تتبقى اختياريه، كانوا عندكم لي كورنيشون زايدين، هنا كانوا عندي كورنيشون تنضيفهم لهاد الصوص. تنضيف الصوص كيتشاب وتنخلط. عندكم صوص مايونيز، عندكم موطاغ، عندكم اي حاجه تتعجبكم، نضيف ليها واحد الحك ديال يوغورت ناتور ونخلط مزيان، ونضيف ليها زيت الزيتون ونخلط مزيان. الصوص اللي تتجي عاقده، اللي تتجي بحال لي صوص اللي تيتباعوا، هي الصوص صنع مصنوعه في المنزل، صنع منزلي اللي نتمنى من الله تجربوه وتردوا عليا الخبر. من بعد تنمشي نبدا نفرش. هاهما نوريكم انا الصوص تنقاديها، تنطحنها مزيان حتى تيطحل لي كورنيشون ما تيبقاش يبانوا ليا. تقدروا تضيفوا عليها توابل اخرى اللي تتعجبكم بحال الملح، الابزار، اي حاجه تتعجبكم تقدروا تضيفوها، ولا تقدروا تستغناو عليه وتخليوها نوتخ بحال هكا. تنحتاج الخبز ديال التورتيه. هنا هي البطاطس اللي تحمرات، ها هو الدجاج اللي وجد معنا، وها هو الحك ديال لاصوص اللي وجدنا. تندير معلقه كبيره من لاصوص، تنفرش البطاطس اللي محمرنا في الفرن. تقدروا قلت لكم تستغناو على هاد شكل البطاطس وتقليو البطاطا هكا تعجبكم بطاطا مقليه. نزيد الدجاج ونزيد عندكم خضر، اي حاجه تتعجبكم فهاد لي طاكوس تقدروا تضيفوها. تزيدوا الفرماج، حتى الفرماج تتبقى اختياري، تيبقى بداك الشيء اللي متوفر عندكم واللي تيعجبكم وتيعجب وليداتكم. نضيف كميه وفيره من الفرماج ونمشي نطوي هاد الطاكوس. ها هي الطريقه اللي تندير لي انا. تنفرش ليه البابي الومنيوم من ما تنكونش بغيت نطيبو في نفس الوقت، يعني هنا على حساب رمضان تنبغي نوجدهم شويه نافونس، يعني نوجدهم ساعه ولا ساعتين قبل وتنخليهم مسدودين هكا. وهاد الطريقه تنستعملها بزاف في الايام المعتاده اللي تنكون تنوجد فيها هكا لها البانيني، تنخشي بالبابي الومنيوم وتيجيني سهل وتيبقى يدوم ليا بحال وجدتهم في الصباح نقدر ما نطيبهم حتى العشيه. نوجدهم انا ونعمر البانيني كلهم اللي بغيت ندير في الماكينه. الوقيته اللي تيبقى ليا شويه الوقت ومحتاجه نسربيهم، يعني ديك 10 دقائق قبل نسربيهم. عطيتكم هذه الفكره اللي تنستعمل وتتعجبني بزاف وتتنقص عليا تماره. ما تنبقاش المقالي والطاوه ديال البطاطا وكلشي حدايا، يعني تنوجد كلشي نافونس، تنسد عليهم في البابي الومنيوم ونخليهم حتى الوقيته ديالو. تقدروا تستغناو على البابي وديروا الكاغيط ديال الفرن، اما كنتوش تتفضلوا البابي الومنيوم. نسد عليهم بهذه الطريقه بحال ما تنسدوا البرا، وتنسد عليهم بالبابي ونخليهم اكوتي حتى تنكون وجدتهم كلهم. والوقيته اللي تنبغي نطيبهم تنمشي نطيبهم فيها، تيجيو من ألذ الطاكوس. تقدروا ترافقوهم تكثروا بطاطا وترافقوهم بديك البطاطس ديال الفرن، ولا تقليو البطاطس وترافقوهم بالبطاطس مقليه، ولا ترافقوهم بسلطات باي حاجه تتعجبكم. ها هما لاحظوا البانيني كي تيجي من ألذ ما يكون. نتمنى من الله تنال اعجابكم وتعجبكم حتى الفكره ديال لا كونسيرف، كيفاش نخليهم كونسيرفين بحال بغيتو توجدوهم نهار قبل وتخليوهم حتى النهار الثاني عاد طيبوهم. يمكن لكم ديروا هذه القضيه، تيجي من اروع والذ الوصفات. كانت اول مره زرتوا فيها القناه، ما تنسوش تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناه يوصلكم ان شاء الله جديد الفيديوهات. بارطاجيو مع احبابكم مع اصحابكم باش توصلوا لي الفيديو لاكبر عدد من اللايك. استودعكم الله ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفات جديده. كانوا تعجبكم هذا الشكل في الوصفات ما تنسوش تخليه لي في الكومنتير، نرد عليكم ان شاء الله.